أخذتوا أولاد رحلة؟ هربنا من الحجر الأسود، كله راح، كله راح، ما هي إلا الله. أنا ما بصعد ما باكل. قصة مخيم فلسطين وقت فاتوا الهي وضرب وخلع، راح لي شهداء 3 يعني. أخذتوا أولاد رحلة؟ أيوة. وين، بالحجر؟ بالحجر. بالحجر. طيب امتى انتم انتقلتوا لسوريا، من ايمتى؟ بال 48. بال 48، يعني بنكسة ما كنت خلقان أنا. لسه ما كنت خلقان. ابي وامي واخوة ابي وامي بابي. وامتى تأسستوا بالحجر؟ بال 48. بال 48 اجيتوا على إيه. الحجر، على الحجر الاسود. راح بيتي بالحجر كمان. طيب احكي لنا كيف قدرتوا، كيف نزحتوا، كيف صارت معكم القصة؟ هربنا، شو هربنا من الحجر الاسود. هذا الحكي ايمت؟ 2000؟ بهي من 4 بالأزمة. سنين. ايه اول الازمة. 2011 ولا 2010؟ 2012، 2011. 2011، 2012. طيب شو بتشتغل حضرتك عمو؟ كنت عباب الله. لا قبل الازمة شو قبل كان عندي محلات وما محلات. محلات، شو المحلات اللي كانوا عندك يوم؟ محل كندرجي وما كندرجي، اولادي كانوا قاعدين فيه. وهلا ما عندك ولا؟ لا لا كله راح، كله راح. طيب كيف عايش عمو؟ وين عم تسكن؟ عباب الله. لا كيف عم، وين قاعد؟ وين بتسكن؟ قاعد هون بباب الجابية. باب الجابية؟ إيه. وبتروح من باب الجابية لهون كل يوم؟ لهون إيه. طب حاولت تشوف شي جمعيات مثلا تساعدك او شيء؟ ما إلي الا الله. طب ما حاولت انه مثلا جمعيات تساعدك او؟ ما بيساعدوا، ما بيساعدوا. ما حدا عم يساعد؟ شو الاسباب اللي ما عم تخلي الناس ما تساعد؟ عم بيساعد، بقعد هون بتسبب، في ناس تتحسن علي من 20 سنة. من 20 سنة؟ إيه. هون يعني ايام الازمة. ايام الازمة. إيه. لا بروح ولا بجي. ما حدا عرض عليك مساعدة انه مثلا؟ لا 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 لا. وما عندك بيت انت وين؟ لا. طيب زوجتك وين؟ عندي بالبيت. قاعدين بالباب الجابي. باب الجابي قاعد. ايه حانين علينا ناس هيك. قاعد. وما عندك اولاد؟ الا معين الله بس. الله يخليك. الله يسلمك. طيب شو بتحب توجه رسالة للمجتمع؟ يديروا بالهم على حالهم شو وعلى الله. طيب شو طلبك من المجتمع انت انه مشان يساعدوك؟ طلبي يساعدوني، يأمنوني، اقعد بطل اشحت. انا ان ما بشحت ما باكل. ان ما بنشحت ما بناكل. رغيف خبز بالبيت ما بتلاقي. شايف؟ هذول كلهم علي العالم، ما إلي حنين إلا الله. ما حدا عم يساعد، ما حدا عم. الحمد لله لا في بيعطوني كثير. هون بيعطوني. ونعمة كنت أقعد الله ما بينساني. شكرا كثير عمو. الله يوفقك. وان شاء الله هيك يعني نتمنى انه تتحسن للافضل، يعني نتمناك انه تكون افضل من هيك حال. والله لا يعيزك لهذا الشيء. امين. اعطيني. اكيد يعطيك الف عافية. عندك مشكلة بعد الحلقة؟ لا. ما عندك. بدي سلامتكم.